السلام عليكم ومرحبا بكم في Algerian in Indonesia ولا جزائري في اندونيسيا. اليوم ان شاء الله حبيت نديكم في جولة معايا في المدرسة وين نقري. المدرسة تاعنا فيها ثلاث ولا اربع طوابق، الطابق الاول، الثاني والثالث، الرابع هو الصالة واستوديو وين يسجلوا الطلاب. الطابق الاول فيها la crèche، هذه اللي رانا رايحين لها. كاين deux classes، كاين هذه ياك تشوفوا فيها، وهنا عندهم وين يلعبوا. هذا ال locker تاعهم وين يحطوا الادوات وصوالحهم، كل واحد باسمه. هذه هي الاولى، وفي الجهة الثانية راهو الضوء طافي. هذه كبيرة، صالة كبيرة فيها بزاف les activités. Why is it so dark here? كانوا بالك عندهم نشاط وين لازم يطفوا الضوء. في المقابل كاين السنة أولى، عندنا فصلين، سنة أولى ألف والسنة أولى باء. هذا أولى باء الإدريسي جدنا. هذه one B. للأسف ما بانتش مليح من الداخل parce que الضوء réflexion تاع هذه كاع one B، تبان شوية برك. ومقابلتها واحد ألف 1 A. عليك رمضان كريم. الحاجة المليحة اللي في المسجد هذا انهم يستعملوا ثلاث لغات، عربية، انجليزية واندونيسية. وهذه المكتبة تاعنا. هم دراري يقلبوها بالمخايد. Bon هذوما دراري تاع la crèche، ما باينة ما يقراش. هم يخدموا الاي والاخر. هذا الفناء جاي لداخل ماشي لبرا، تسمى امان ان شاء الله على الدراري. هذا الطابق الاول فيه la crèche وفيه السنة أولى. نطلعوا لفوق ان شاء الله وين نلقاو باقي الفصول. هذه ملصقات دراري يقراوهم فيها معلومات عن المدرسة وقوانين والى اخره. هذا الطابق الثاني كما راكم تشوفوا. In here you'll be from nothing to something. هنا تصبح من شيء لشيء، من لا شيء إلى شيء قصدي. هذا الكلوار والفوقا الطابق الثالث. نبداو من قاعة المدرسين. هذه هي قاعة المدرسين. اللوكر تاعي هو هذا، هو ونحط فيها شوية عفايس. هذه قاعة مدرسين للرجال، وكاين هيئة تدريس للنساء هاي جاية منها. هذا مكتب المدير، وهذا الصف الثاني 2A، الثاني ألف. هاي لك من الداخل كيفاش داير. صحيتي. دايما يزينوا الفصول. هذا راه حاب يبان mais ما تبانش، ماشي اليوم. هذا الثاني ألف. هذاك الولد تاع الفصل الرابع quatrième année. Donc الثاني ألف راه ملهيه وهذا الثاني باء، 2B. أو كل واحد لاتي ب les activités تاعهم. هذه جدارية خاصة بالطلاب دراري. Bon، تقريبا كل شهر نحطوا حاجة، قصة، أحسن قصة ولا أحسن رسم ولا أحسن موعظة. جميع كل شهر كاينة عفسة نلصقوها في الحيط هذايا، وهذه كاع يديروها الدراري تاع السنة الأولى، الثانية والثالثة. هذا الفصل الرابع، quatrième année، ابن بطوطة. حتى أسماء الفصول اختاروا شخصيات إسلامية بارزة حتى تبقى الهوية الإسلامية فيهم. راك تشوفوا حتى الكتابات تكون بالعربية. فيها ثلاث لغات، عربية، إنجليزية و إندونيسية. هذا ال computer lab، هنا يقراو IT، علوم الحاسوب. عندها الشيخ تاعها spécial. هذه troisième année، الفصل الثالث. رانا في رمضان فزينوا كاع الفصول بترحيب رمضان والأمور هذه. هذه الرابع، الفصل الرابع باء، 4B. مقبل شفنا 4A، هذا 4B. لولا العلم لكان الناس كالبهائم. هذا الفصل الثالث، troisième année. هذا يا cinquième année. راك تشوفوا التفاح ولا هذو أسامي الذراري اللي يقراو في الفصل، لانجاس وتفاح، هذو كاع أسامي الطلاب. وهذا الفصل الخامس، باء. كيف كيف البالونات هذوك هي أسماء الطلاب، كل بالون و اسم طالب واحد فيهم. Cinquième année، هاو الآخر. العلم بلا عمل كالشجر بلا ثمر. هذه هي sixième année. Sixième année قسمناها بنات ولاد. هذه هي la classe تاع البنات، الصف السادس، ومنا تاع الولاد. سلامات داتا نقول لهم القرآن. مرحبا بشهر القرآن، رمضان تسمى. خوارزمي. هم دراري هنا sérieux. وغير هذه الجدارية تاع 4 5 6، كيف كيف الدراري واش يديرون، يختاروا أحسن ويعلقوها في الجدارية. وهنا ندخلوا الجامع. الجامع هذا عام، تما اللي يجي يصلي فيه، ماشي، هو تابع l'école بصح مفتوح لتحتها السدة. لا لا، الجهة هذه مخلينها الطلاب تاعنا، l'école تاعنا. هاي ندخلوها، هاي لك السدة، شفتوا كل شيء. طب كانت 10 تاع الصباح، الجامع فارغ. هذه السدة والقاعة الرئيسية اللي تحتها هاي لك. هذا في الظهر يجوا الناس، وعندهم أنشطة ثانية تاع يديروها في الجامع صباح. صح généralement يديروها صباح بكري، 7:30، 8. وهذه تابعة لينا، الدراري هنا يديروا تحفيظ ومراجعة، دايما يديروها. لبرا هنايا. هذا هو الطابق الثاني، وعندنا salle de prof راهي لهيكا كاع، نعاودو نولو ليها ومن بعد نطلعو لل troisième étage. Donc primaire سنة أولى جاي لتحتا، l'étage هذا فيه السنة الثانية الثالثة الرابعة الخامسة والسادسة. من عاداتهم انهم يدخلوا الكلاسة بلا صباط، تما دايما اذا شفتو تلقاو shoe rack، ومن بعد نطلعوا دقيقة تلقاو دايما هذا ال shoe rack وين يحطوا صبابطهم وبلايغ. فالداخل يدخلوا بالتقاشر بالحفا. يلا نطلعوا لل troisième étage. troisième étage هو CEM، classe 7 8 9 CEM، كيف كيف جداريات مواعظ وهكا short stories، قصص قصيرة. هنا رانا في ال troisième étage، وهذا l'étage خاص بال CEM متوسطة. هذا مخبر science lab، مخبر العلوم. هاي شو ندخلو؟ هاوليك squelettes والأعضاء والأحشاء. شكون جاية لتما؟ هذه l'Afrique الفوق كاع. شكون؟ ايوه رسمتوها ولا مازال؟ Bon هذا هو معمل العلوم. هنا وين يغسلوا الاخرين تاعهم، هم زينوها كيف كيف. science lab، عندهم تلفزيون كبير. هاي نضربو طلال برا. افتح ليزار. هاي ليك من الكلاسة. واش نشوفو هنا؟ سبحان الله، تجمع بين جاكرتا القديمة وجاكرتا الجديدة. راك تشوف القرمود وهذه كاع جاكرتا القديمة، قديمة بزاف، واللي مقابلتها راك تشوفوا les gratte-ciel. كما قلت لكم في فيديو سابق، South جاكرتا، هذه جاكرتا الجنوبية، هي مركز الاقتصاد والبيروات والشركات والسفارات كاع جايين هنايا. شوف جاكرتا جديدة مع جاكرتا القديمة في مكان واحد. نعاودو نغلقوه ونضربو طلة الكلايس. Bon هنا كاين الإدارة كيف كيف كيما لتحت كيما الفوق، كاين des classes. هذه الكلاس الأولى septième année، مليك les élèves تاع السنة السابعة. العلم يؤتى ولا يأتي. Bon هذا بيرو تاع هيئة التدريس كيف كيف. هذه جدارية تاعهم. هنايا généralement يحطوا des informations، معلومات، ماشي كيما دراري لا يرسموا ويكتبوا. هنا معلومات مهمة تهمك في حياتك وفي دينك. كما تشوفوا صبابط كاع البرا ما يدخلوش بهم الكلايس. هذه هي huitième année. الجداريات جاية لداخل. هذه قاعة ما عارف كيف احنا نسموها، زيادة تما كاش أنشطة ولا يديروها هنا. تحب تقرا، تحب، مانيش عارف، عندك، دير واجب منزلي ولا تقدر ديرو هنا. هذا télévision smart TV. شكون هذاك؟ Merah Putih هو احمر وابيض نسبة لالوان العلم الاندونيسي. هاي لك من برا تاني، هاك تشوفوا جاكرتا القديمة هنا وجاكرتا الجديدة هاي نايضة لهيك. هنا يصلوا الضحى، يصلوا الظهور جماعة، parce que ما يحبطوش الجامع لتحتها، عندهم هذه الصالة يصلوا فيها. smart TV هذا طول شوية باش يشعل. Bon ماناش نديرو اشهار للشركة، حبيتكم برك تاخذوا فكرة واش نستعملوا ال facilities، المعدات اللي نستعملوهم. هذا كي تكون conférence، محاضرة، ولا يحبوا يشوفوا يوتيوب ولا bon دراري bon ما تشوفوش الكود. دراري يجوا هنا يفتحوا les jeux ويبداو يلعبوا حتى يجي كاش واحد مشيوخة ولا les surveillants. شو ديروا؟ هذه شغل تعوض السبورة، whiteboard. هذه تقدر تكتب بها بصبعك، تقدر تكتب بها كاين stylo spécial تاعها. Généralement انا نستعمل هذه، نكتب direct بصبعي كيما راكم تشوفوا، ولا عندها القلم تاعها spécial. وين راهي النقطة؟ ايوه هاي ليك النقطة. وتمحي كيف كيف، تقدر تمحيها بصبعك، تخير عندك بزاف les options تاع les brosses. هاي لك هنا تحب الالوان، هذيك الممحاة تمحي، يعني ما شاء الله يواكبوا العصرانة. وهذه نيفيا ماني، هذه كلاسة تاع نيفيا. هاوليك علي اي صحيت. هذه consultation، التوجيه والإرشاد. هنا كاين مختصة، كيف يسموها؟ Psychologue. نطلعوا لل quatrième étage. هنا خلاصوا les classes، هنا دخلنا la salle، salle de sport، وكاين استوديو وين يسجلوا الصوتيات والمرئيات. هاي جاية هنايا لداخل à droite. ايوا هاك تو الباب هذا، هنا استوديو. وكان الله يبارك نهار شوية ممطر، هنا شتا تطيح ما شاء الله. ماشي حاجة اليوم راهي شوية زخات، généralement طيح أكثر من هكذا كيما راك تشوف. هذه لاباس زخات برك. نولو نروحو نديرو شوية sport. هنا يقدروا يلعبوا basket، futsal، volley، والتايكواندو، silat، self défense. حنا ندو الحمراء ولا هاي يدي الحمراء؟ كاع حمورة عليك. ايه راحت. هنا عندهم بعد كل امتحان كاين عفسة اسمها class meeting. ويتقابلوا، كل classe تتقابل، يديروا des équipes، première A contre première B الى اخره. وهنا تتقلب les supporters، les fumigènes. هذه دائما بعد الامتحانات، وفيها هدايا وفيها كل شيء officiel. هاي جيبها لداخل. هاي يا حسرة، ما نروحش حتى تدخل يا نايا انتي. ايوه يا نايا انتي. اوه هاي هيا نروح نشوفوا واش كاين من الباب هذا portail. ايه كيف كيف جاكرتا القديمة contre جاكرتا الجديدة، شغل الأصالة مع الحداثة اجتمعوا في وقت واحد، في مكان واحد. الله يبارك. هذه عندهم دورة المياه. شغل اللي دوش تاع الجزائر بكري. المتحدث، هذا هو المتحدث صحيتو. ونعاودو نهبطو للبلاصتنا. هيا اذا عجبكم الفيديو ديروا لنا تعليق، ديروا لنا اشتراك، وبارطاجيوه مع اللي حاب يعرف à peu près كيفاش les écoles في اندونيسيا. نتلاقاو المرة الجاية ان شاء الله. تهلاو في بعضكم، سالوا على كاش واحد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.